اسكت والله بكت واحد. شباب هنتكلم على مصيف تاني او فهم. شباب اسمه ايه ده، عاملة تسجيل صوت اللي هي بتطمنا عليهم كلهم. نانو تعال اللي اسمع التسجيل. نحن كلياتنا بخير والجندرمة من شوي قلت وتدخل. ماشي ان شاء الله اول ما يجي اي خبر جديد ننزل لكم فيديو ان شاء الله. هنزل لكم فيديو ان شاء الله في اقرب وقت يعني ان شاء الله كل حاجة. وبس كده كان معاكم اياد، سلام. وحشوني.